مرحبا شباب، شلونكم؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا قصة حلوة بحكمة وجديدة، وإن شاء الله تعجبكم. يقول كان اكو حكيم عايش بالقرية، فدائما يحل مشاكل الناس، فيوميا يجون على نفس المشكلة، يوميا يجون على نفس المشكلة، فمل من يمهم وضاج، فجمعهم كلهم سوا وحكالهم نكتة، نكتة طريفة، فضحكوا كلهم. عاد النكتة مرة ثانية، فناس ضحكوا وناس ابتسموا. عاد النكتة مرة ثالثة نفسيتها، ما حد، بس ابتسموا. فقال لهم: هاي انتم يوميا تجوني نفس المشكلة ونفس العركة، ما سأمتم؟ يعني هي نفس المشكلة، يعني اكو نكتة مليتم من يمها، انتم ثلاث مرات سمعتوها مليتم يمها. زين، مشاكل هاي يوميا نفس المشكلة، ما تملون من يمها؟ فمعناته الحكمة احنا يوميا نمر بنفس المشكلة.